أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن ما شاء الله ما شاء الله حبيبي ما شاء الله بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. سبحان الله ما شاء الله. ان شاء الله عليك. هذا الجمال حبيبي. الله يفتح عليك الله يفتح عليك ما شاء الله محمد. عينا يشرب بها عباد الله. احسن احسن. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. احسن لا جواب. احسن احسن. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله ما شاء الله جميل. هكذا هكذا ما شاء الله ما شاء الله. فنان فنان. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. جميل الله يفتح عليك الله يفتح عليك يا شيخ محمد. ما شاء الله ما شاء الله. बहुत खूबसूरत इंतखाब है बहुत ما شاء الله ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. فنان ما شاء الله. نعم الهدايا مولانا. إنما نطعمكم لوجه الله. شيخ محمد ما شاء الله بارك الله في عمرك. إنما نطعمكم
احسنت احسنت. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. تكبير. الله اكبر. عزمة القرآن. عزمة القرآن. ما شاء الله ما شاء ما شاء الله الله. شيخ، بارك الله في عمرك وصحتك وصوتك. ما شاء الله ما شاء الله احسنت زبردست. عينا يشرب بها عباد الله. ठीक है बहुत إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله بارك الله في عمرك يا فنان. فنان ما شاء الله ما شاء الله. يوفون بالنذر. يوفون بالنذر. الله اكبر. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. سبحان الله. احسن ما هذا الجمال ما هذا الجمال ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ما شاء الله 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 الله. كأنه هو كأننا سمعنا إلى المحمود. ما شاء الله. ما شاء الله. الله اكبر. مصر के बहुत बड़े कारी हैं महमूद हुसैन खुश को
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما ما شاء الله ما شاء الله إنما نطعمكم لوجه الله ما شاء الله شيخ سند ما شاء الله ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله أحسنت لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه لا نريد منكم جزاء ولا شكورا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق
نفس لما عليها حافظ. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. يوم تبلى السرائر من السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت الله يفتح عليك. ما شاء الله. هذا الجمال ما هذا الجمال. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى
الله الله ما شاء الله هذا الجمال الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا ما شاء الله ما شاء الله زندباد كريم ما شاء الله ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
ما شاء الله جميل ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله